هاد الكونفيتور غيبقى لكم عام في الثلاجه. هزوا منه غير بشويه لحقاش قرعه معقمه. هزوا منه لا كونتيتي اللي بغيتو وحطوه. الا جاكم قاصح زيدوا فيه الماء طايب وحركوا، راه تيولي القوام ديالو مزيان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. يوم جديد ووصفه جديده. اليوم جبت لكم كونفيتور ديال الحامض، ولا تنقولوا بعباره اخرى الليمون. شوفوا المذاق واللوين جلديد وغزال. تنتمنى تجربوه، وما تنسونيش من التعليقات، لايك، ابوني فضلا منكم وليس امرا. ودابا غادي نوريكم الطريقه ديال هذا الكونفيتور اللي ما غاديش تندموا الا جربتوه، وهذا هو المعتمد عندي. لهذا الكونفيتور ديال الحامض تنحتاجو 3 المكونات. عندنا الحامض، درت 700 غرام. انا خديت هذا الحامض تيجي زوين، تقدروا ديروا صغير اللي عندكم. درت معاه 800 غرام ديال سنيده. 700 غرام ديال الحامض في 800 غرام ديال سنيده، تقدروا ديروا حتى الكيلو. انا ما تنبغيش الحلاوه بزاف. وعندنا يطرو ديال الماء. هادو هما المكونات. دابا غادي نشرعوا في الطريقه باذن الله. اول حاجه غادي نديروها وهي غادي نحيدوا لهذا الحامض هاد الرويصات التحتانيين، هذا وهذا. غادي ناخذ واحد الكوكوط، غادي نديرو فيه هذا الحامض، غادي نديرو عليه يطرد الماء. وغادي نسدو عليه الكوكوط وغادي نردوه على البوطه اون فوا. غادي تصفر الكوكوط ربع ساعه، غادي نطفيو عليه. دابا منين طاب الحامض ربع ساعه، انا طفيت عليه وخليته تيبرد شي شويه. غادي نصفيه، لان هاد الماء ما غاديش نضيعوه، نخدمو بالكونفيتور ان شاء الله. سخون. غادي نحيدو له العظيمات. هذا نحيدو، راه تيمرر الكونفيتور. احسن نحيدو. هذا غادي نقطعو. من بعد ما قرطتو غادي نطحنو في مولينكس. دابا درتو في غرف ديال مولينكس. غادي نزيد عليه ديك الماء اللي طيبتو فيه، ها هو راه برد وندفى. وغادي نطحنو. دابا من بعد ما طحنت الحامض اللي نقيت وديك الماء فين طاب، غادي نكبو في هاد الكوكوط اللي طيبت فيها نيت النوبه الاولى.
وغادي نزيد عليه 800 غرام ديال سنيده راه معبوره. غادي نخلطو وغادي نديرو على البوطه. غنبقاو تنحركو مده ربع ساعه اولا ثلث ساعه. هو ما خصوش يتقل بزاف لان كل ما بقى تيتقال في القرعه. ما نديروش تقيل بزاف، نديرو شويه جاري. ما نخافوش الا خليناه جاري راه ما حدو تيبقى في قرعته هو تيتقال. هانتوما شوفوا الكونفيتور ديالي ها هو وجد. دازت عليه 25 دقيقه، زدت 5 دقائق. هانتوما واخا تشوفوا هكا خفيف ما تخافوش، راه اون فوا تديروا في القرعه وتيبقى واحد شويه راه تيجمد بوحدو. وبالنسبه لواحد الكشكوشه كانت تطلع هكا على الوجه تنحيدها لان هذيك اللي تتفسد لنا الكونفيتور. هانتوما دابا غادي نطفي عليه، غادي نخليه شويه يدفى وغادي نديرو في القرعه. البنات الكونفيتور ديالي وجد. هانتوما واخا درتو جاري هانتوما داير كي جل، ما حدو تيبقى هو تيجمد، ما حدو تيبقى هو تيقصح. ما نقول لكمش عليه راه غزال. ودابا غنخليكم في امان الله والى وصفه اخرى باذن الله.